يقول: هل هناك طرق مجربة أو توصي بها لتربية الأولاد عن حفظ العلم وحبه؟ مسائل يسلكها أو مسالك يسلكها المربون لتحبيب الطلاب بالعلم من ضروب الترغيب والترهيب، وهذه الضروب ما كانت موجودة في السابق. لماذا؟ لأنه في السابق ليس عنده ما يشغله، إن اشتغل بتعليم ولا اشتغل بمهنة شاقة، فذهابه للتعليم أيسر له وخير له من أن يعمل في مزرعة والده أو في متجره أو في مصنعه، فهو يرتاح بالعلم. أما الآن البديل للتعليم النوم واللعب، البديل للتعليم الآن هو النوم أو اللعب، فلا بد من أن يعان وأن يؤخذ بيده إما مرة بترغيب ومرة بترهيب، ويحتاج إلى تأديب وحزم أحيانا، فبهذا يرغب.